يا اخوانا عسلامة، ياسين مرياح لاعب منتخب تونس صرح وقال ان هم رايحين يحققوا اللقب، ان تونس هتاخد بطولة افريقيا المغرب 2025. كمان اسطورة تونس في كرة القدم الحاج وهبي الخزري وجه رسالة للاعبين. الخزري حاجة زي كده، مش عارف انطقها قوي، المهم عدولي. الحاج وهبي وجه رسالة للاعبين وقال لهم العبوا من اجل تونس وان شاء الله هتكونوا في النهائي وتستدعوني احضر معاكم النهائي. بخنوه يا معلم، يا كابو، يا وزير السعادة والترفيه، يا مشيخنا، اجا بحضن خوك اجا. توقعاتكم تونس تقدر تحقق اللقب ولا لا؟ ان شاء الله يا رب بالتوفيق لتونس. يا ودي تونس راه بلاد باهي، يا ودي وحشتوني يا ودي. المهم انا باذن الله هكون موجود في اول مباراة لمنتخب تونس، هدعمهم من الملعب. ما اشتريتش تذاكر الماتشين اللي بعدهم، اشوف لو طلع وش حلو على تونس اكمل معاهم احضر لهم ماتشاتهم باذن الله، لو وش يعني نص نص استحملوني اول ماتش. حبايب قلبي تحيا تونس. اكتبوا لي توقعاتكم، هل تتوقعوا ان تونس تعمل مفاجاة وتاخد اللقب من المغرب ولا لا؟ حبايبي سلام.